صباح الخير عليكم. انا المهندس معماري شريف ابو زيد. احنا النهارده في موقع عمل لسه هنطلع بالحيطه. انا دايما بتكلم في مواضيع لها علاقه بالعماره البيئيه بالاسلوب المميز بتاعنا اللي هو بازل ستون كونستراكشن. وهنبدا دلوقتي نوريكم ازاي بنطلع من الاول بالحيطه بتاعتنا باسلوب سلس جدا، لان انا دايما كنت بصور في ورش. النهارده انا معايا المعلم عبد الله جمال، ده اخويا الصغير وواحد من الخبراء في الموضوع ده، وهو متربي على ايدي فيه، ومعايا المساعد بتاعنا عبد الله. وهنبدا دلوقتي على طول نوريكم. احنا دلوقتي ده كده اللي احنا شايفينه قدامنا ده ظهر القعده. احنا ظهر القعده بنخليه ليفل وبنكسيب بحجر، بحيث ان انا لما اشتغل عليه هو بيبقى وازن نفسه زي ما انتم شايفين كده. احنا عملنا اول مدماج وهنبدا نعمل المداميك التانية. اتفضل عبد الله. هو دلوقتي كل الحجر بيبقى فيه الدوسرة دي، وبيجي بيتحط عليه الحجرة التانية بنفس الطريقة دي، بتسقط جواها. وما بيحتاجش في شغله ميزان او بيحتاج خيط، لان خلاص هو الشغل بيبقى موزون. دي احنا بنسميها الراس دي. الراس دي هي اللي بتمسك المدماج، يعني هو بيبقى حاجة عاملة زي القفل. احنا بنحط قطعتين وراس، قطعتين وراس، بتكون لي المدماج وبسرعة جدا زي ما انتم شايفين. احنا هنا مش حاطين مونة، احنا عادة بنحط مونة مش عشان تمسك، لا، مونة عشان فيلر، عشان تقفل الفراغات اللي بتبقى موجودة بين الحجر. ان الحجر دايما بيبقى فيه حتة مكسرة حتة مش ملزمة، فهو بيبقى الموضوع كده. هو احنا واحنا واقفين دلوقتي احنا بنعمل المدماج التاني وبكل سرعة وبكل سلاسة، وبيكونوا بنفس الاسلوب اللي هو بازل ستون كونستراكشن. احنا حولنا الحجر الى قطع بازل زي البازل بتاع الاطفال. هي قطع كلها بتركب ورا بعضها ومش محتاجة شغل بتاع زمان اللي هو بقى بملى مونة والعرموس يبقى قد كده. هو لا، زي ما حضراتكم شايفين انا بعد كده هو بملى مونة عشان املى الفراغات بس. وبعدين الفراغ بقى اللي بيتكون ده، الفراغ ده وهو ده اللي احنا بنعمل فيه بقى الكهرباء بتاعتنا وبنعمل فيه الصحي بتاعنا. بيعزل لي الحرارة بين بره وجوه. بقدر استخدمه في ان انا اعمل دواليب في الحيطة، بعمل ارفف في الحيطة. فهو الفراغ ده نفسه كمان بيدي اضافة قوية جدا في الانتيريور بتاع البيت من جوه. فاحنا طالعين اساسا احنا بنعمل كهربتنا وبنعمل الصحي بتاعنا وبنعمل الارفف بتاعتنا وبنعمل دواليبنا واحنا طالعين بالحيطة دي.